من الصف الخامس العربي، وبعده حسان من الصف الثاني العربي، فليستعدوا. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والصلاة والسلام على رسوله المرسل رحمة للعالمين والإنسان، وعلى آله وأصحابه والذين اتبعوهم بإحسان. وبعد، فقد قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال، ينزلون على أبواب المسجد، نساؤهم كاسيات عاريات على رؤوسهم كأسلمة البخت العجاء، العنوهن فإنهن ملعونات. إخواني في الله، هلموا بنا في جولة عابرة لننظر في بعض النصوص الواردة في عصرنا هذا من الفتن والمدنية الحديثة التي نقصت فيها فطر الناس وألفوا فيها المنكر والعياذ بالله. أليس هذا الحديث يشير إلى السيارة التي يركبها الناس اليوم ويقفون بها على أبواب المساجد، والتي شبه النبي صلى الله عليه وسلم بالسروج أشباه الرحال، وهي التي توضع على ظهر الدابة مراعاة لوصول الناس والطير. ففي زماننا هذا انطبق وصف الحديث تماما في السيارات وفي نساء هذا الزمن الكاسيات العاريات، فهن يلبسن الضيق والقصير والذي يظهر العورة ولا يغطي الجسد والشفاف، فهن بذلك كاسيات عاريات. وكذلك تجمع الواحدة شعرها فوق رأسها وتضع عليه الخمار فيميل فيبدو رأسها كسنام البعير، فتكون رؤوسهن كأسلمة البخت المائل. وكذلك يلبسن الكعب العالي فيتمايلن في وقوفهن ومشيتهن، فهن بذلك مائلات مميلات على الحقيقة عياذا بالله. أيها الإخوة الكرام، قال الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. فقيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: إذا كان المغنم دولة، والأمانة مغنمة، والزكاة مغرمة، وأطاع الرجل زوجته، وأقوى أمه، وبر الصديقة، وجفى أباه، وارتفعت الأصوات في المساجد، وكان زعيم القوم أرذلهم، وأكرم الرجل مخافة شره، وشربت الخمور، ولبس الحرير، واتخذت القينات والمعازف، ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خصفا ومسخا. فقول النبي صلى الله عليه وسلم: وأطاع الرجل زوجته، وأقوى أمه، وبر الصديقة، وجفى أباه، صادق 100%. أليس كل إنسان يعيش معزولا عن الأسرة فلا يحسن تربية الأبناء، بل تقوم التربية على المادة وتعظيمها، فينشأ الجفاء بين الأبناء والآباء. وعن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيته يعطي اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبيه، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما
وجورا يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض لا تضع السماء من قطرها شيئا إلا سقطته مضرارا ولا تضع الأرض من نباتها شيئا إلا أخرجته حتى يتمنى الأحياء والأموات وهو محمد المهدي من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد حسن بن فاطمة أخواله كلب أجل الجبهة أقرى الأنف يحمل الرجل في ثوبه ما استطاع أن يحمله يبايعنه بين الركن والمقام يملك 7 سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. وقد أوصانا الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرايات السود قد جاءت من قبل خراسان فأتوها فإن فيها خليفة الله المهدي. أيها الأحباء أرجو منكم أن تدعوا الله لنا ولكم أن يوفقنا الله العمل بهذه الأحاديث الشريفة. وبهذا أختتم كلامي والسلام عليكم ورحمة الله.